Salut les amis, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي ندويو على لا بروسيدور ديال كامبيس فرانس. اليوم غادي نحاولوا ندويو على الكرياسيون دو كونت كامبيس فرانس اللي كاين في البلاتفورم ديال études en France. دونك دير études en France هو هذا لو بروميير سيت اللي غادي يطلع لكم ديال باستيل دبلوماسي. كتدخلوا لهاد لو سيت هذا. بون هاد لا بلاتفورم هادي خاصة بالناس اللي راهم في ليترونجي وكاينين فيها بزاف ديال لي بيي اللي راهم داخلين، يعني كاينين جو بونس شي 40 ديال لي بيي اترونجي. هنا كتحاول دير فهاد جو مو كونيكت هادي خاصة بالناس اللي عندهم ديجا الكونت. الناس اللي راه يلاه بغاو يديرو الكرياسيون دان كونت كيديرو جو مانسكري. ابخي هنا كتحاول تختار الكومبيس ديالك، يعني ديال البيي ديالك، سوا الجيري الارجنتين، يعني كتختار باغ اكزومبل لو ماروك. ابخي هنا في لادريس الكترونيك كتحاول تكتب لادريس ديالك مي ما كديرش الماجيسكول، باسكو الا درتي الماجيسكول ما غاديش دوز لك لادريس اساسا. ديكو كدير كلشي مينيسكول وكتقاد ان بون ادريس ايميل، ماشي غادي دير واحد لادريس ايميل اللي راها مثلا كتشبه باغ اكزومبل شي واحد اللي داير لو نون ديالو وداير دي نيميرو وما دايرش لو برينون، ولا داير بحال هاد لو نون اللي داير دابا، يعني واحد الفيرتوال نيم. الفيرتوال نيم ما غاديش يخدم ليك، باسكو خصك تكون هنا بروفيسيونيل، ما تحاولش دير شي حاجه اللي غادا تخرج عليك. دونك اي حاجه غتخدم بها دير واحد الميل ديالك اللي يكون فيه لو نون برينون ديالك، مثلا لو نون بوين لو برينون ديالك ودير شي رقم @gmail.com ولا في الهوت ميل. جو سي با سا ديبون نتا شنو يعني اش من اكسبيديسيون اللي خدام بها. هنا باغ اكزومبل بوين كومير يعني كوميرسيال ولا اف ار فرانس. هنا كدير لو نون دو فامي ديالك. هنا الباترونيم سي با لا بين ديرو، يعني اللقب ما كنديروش. لو برينون ديالك كدير لو برينون ديالك هنا. هنا كتختار لو سيكس ديالك ماسكولين ولا فيمينا. لا دات دو نيسونس كتحاول طابي لا دات دو نيسونس ديالك، دير لا دات دو نيسونس ديالك بحال هكا. البيي دو نيسونس كدير ماروك اولا البيي دو نيسونس ديالك. ليو دو نيسونس كدير المدينة اللي راك تسدي فيها، مثلا نديرو باغ اكزومبل بني ملال، ولا نديرو مثلا كازابلانكا. بيي دو ناسيوناليتي كدير لا ناسيوناليتي ديالك، يعني ماروك. البياس ديدونتيتي هنا كتختار سوا كارت ديدونتيتي يعني لا كارت ناسيونال، سوا باسبور، سوا لو تيتر دو سيجور. لو تيتر دو سيجور باغ اكزومبل ان ايتيديون اترونجي اللي راه كيقرا في المغرب، يعني سوا جاي من الجيري ولا من تونيزي ولا جاي من لافريك دو سود اكسيتيرا، كيكون عنده واحد لو تيتر دو سيجور هو باش كيكون جاي. كيف في هذاك غادي يدير لو تيتر دو سيجور ديالو. سينون كدير لا كارت ديدونتيتي ديالك ولا الباسبور. ابخي كدير هنا لا دات ليميت دو فاليديتي ديال لا كارت ديالك، مثلا كدير لا دات اللي كاينه عندك في لا كارت. هنا كدير لو نيميرو دو بياس، دير واحد النيميرو دو بياس ديالك مثلا ديال لا كارت باغ اكزومبل. هنا بيي ديليفرونس كدير لو بيي مثلا ماروك. ابخي كدير j'accepte que les informations saisies soient exploitées dans le cadre de la procédure études en France. وهنا كدير جو سويت مانسكريغ او ريزو فرانس اليوميني. هاد لو ريزو فرانس اليوميني هذا كيكون ابخي ملي كتجي لا فرانس كتبغي تقرا في لا فرانس داكشي، يعني كاع لي دوني ديالك كيترونسميرا، يعني كلشي كيترونسفيرا لا فرانس اليوميني. كيولي عندك ابخي كتولي عندك واحد لادريس ايميل اللي كتسالي ب alumini.fr. هاد اليوميني واحد بحال نقولوا واحد الاتحاد ديال الطلبه اللي كاينين في فرنسا، يعني فيه الناس اللي راهم كيقراو في لا فرانس منين نتا ماشي اول عام ولا. ابخي كدير كريي مون كونط.
هنا كتسالي لا création de compte ديالك. Voilà كيقول confirmation de la création. Votre demande de création de compte est en cours de traitement. Un courrier électronique a été envoyé à l'adresse que vous avez spécifiée. Ce courrier contient un lien sur lequel vous devez cliquer pour activer votre compte. Donc l'activation du compte كتمشي للميل ديالك غتلقى واحد الكوريي اللي جاك من عند no reply ou ne pas répondre. Ne pas répondre études en France diffusion.diplomatie.gov.fr. Bonjour, XX. Votre demande de création a été traitée. Vous devez maintenant cliquer sur le lien suivant pour l'activer. Cliquez sur le lien. Le lien est صالح 48 ساعة. Ce qui fait 48 heures il a ما activité compte ديالك الكونت كيتسوبريما. après غادي خصك عاوتاني تعاود من ازيرو. دونك دابا ملي درنا كليكينا على هاد اللين دابا باش نكونفيرميو الكونت ديالنا غيديروا لنا ريديريكسيون باش نديرو لو مود باس. هنا كدير يعني لادريس الكترونيك ديالك اللي ديجا عطيتي عليهم في الاول. دونك كدير لادريس الكترونيك ديالك. ابري هنا كدير لو مود باس اللي راك بغيت دير. مثلا مود باس اللي غادي تبقى عاقل عليه ماشي شي واحد اللي غادي دير وتنسى عليه. ومن بين الشروط باش يكون هذا المود باس يعني فالابل ويدوز ليك خاص يكون او مينيموم تكون داير واحد يعني او مينيموم تكون داير واحد الحرف ماجيسكيل وحرف مينيسكيل او مينيموم. كيفي ضروري دير ان كاركتير مينيسكيل و كاركتير ماجيسكيل و ان شيفر يعني ارقام. و لي كاركتير سبيسيال بحال بلوس موان اروباس بوان دوبل بوان لي كاري اكسيتيرا. après كدير confirmation من بعد صافي كيعطيوك هنايا votre compte est désormais actif. Vous pouvez connecter à l'application Études en France sur le lien. كتكليكي هنا صافي كيعاودو يريديريجيوك نيشان لا بلاتفورم اللي كنا فيها الاولى كاع pastel.diplomatie.gov.fr. هاد لا بلاتفورم باش تدخلوا ليها تكتبوا غير Études en France في لا ريشيرش كطلع لكم ديريكتومون. يعني Études en France كدير Études en France غتطلع لك ديريكتومون هي هاد الاولى كاع. من بعد هنا غدير ليدونتيفيون ديالك. بون هنا غدير ليدونتيفيون ديالك اللي هو الميل ديالك و المود باس راه ديجا خاصكم تبقاو عاقلين عليه. المود باس سي با لا بين انكم تمشيو تنساو ولا باش ما تنساش المود باس ديالك من الاحسن نوطي في شي ورقه ولا شي كتاب ديالك نوطي فيه المود باس ديالك كاع هادشي اللي غتولي دير حاول تنوطيهم في شي بلاصه سينو نهار فاش غتنسى ولا شي حاجه كدير مود باس اوبليي وكتريكوبيري الكونت ديالك نورمال.